الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید و قرآن الحمید انا انزلناہ قرآنا عربیا لعلکم تعقلون صدق اللہ العظیم و بلغنا رسولہ النبی الکریم الامین وَنَحْنُ عَلَى ذَلِكَ لَمِنَ الشَّاهِدِينَ وَالشَّاكِرِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ إِنَّ اللَّهَ وَمَلَائِكَتَهُ يُصَلُّونَ عَلَى النَّبِيِّ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا صَلُّوا عَلَيْهِ وَسَلِّمُوا تَسْلِيمًا الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَيْكَ يَا سَيِّدِي يَا رَسُولَ اللَّهِ وَعَلَى آلِكَ وَأَصْحَابِكَ يَا حَبِيبَ اللَّهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ عَلَيْكَ يَا نَبِيَّ اللَّهِ وَعَلَى آلِكَ وَأَصْحَابِكَ يَا نُورَ اللَّهِ بعد الحمد والصلاة ابدأ کلامی بقول ابی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ قال تعلموا العربیہ کما تعلمون حفظ القرآن یا اخوة الاسلامیہ اليوم احکی لکم الحکایہ عنوانها الاتحاد قوة عظیمة ولكن قبل ان احکی لکم الحکایہ أبين أمامكم فضائل اللغة العربية. يا إخوة الإسلامية، اللغة العربية هذه لغة أهل العرب، هذه لغة رسول الله صلى الله عليه وسلم، هذه لغة القرآن الذي نزل لهدايتنا، هذه لغة أهل الجنة ما شاء الله عز وجل. الآن يا إخوة الإسلامية احکی لکم الحکایہ ولكن التمسوا اسمعوا بکلامی بتوجہ والتفات جمیلۃ. یا اخوة الاسلامیہ، ذات یوم تخرج النملة صغیرة من البیت فإذا تخرج من البیت تجد قطعة لحم فإذا تنظر قطعة لحم وتشکر اللہ. یا اخوة الاسلامیہ، القطعۃ اللحم کبیرۃ النملۃ صغیرۃ تريد ان يحملها الى البيت لكن لا تستطيع ان يحملها الى البيت. یا اخوة الاسلامیہ، ثم تذهب النملة الى نملة اخرى لتخبر تجيء فتكون نملتان ثم آخر فتكون 3 نمل ثم آخر تكسر النمل. یا اخوة الاسلامیہ، الآن تجتمع النمل في قطار تذهب النمل إلى قطعة لحم ثم تجتمع النمل حول القطعة ثم تجيء النمل بالقطعة إلى جحرها ثم النمل تأكل هذه القطعة معا. یا اخوة الاسلامیہ، ما تعلمنا هذه الحکایہ، ما تعلمنا. یا اخوة الاسلامیہ، تعلمنا هذه الحکایہ الاتحاد قوة عظیمة. اللہ اکبر. علینا ان نحفظ هذه الحکایہ. جزاک اللہ خیرا وما علینا الا البلاغ.